السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب وطالبات الصف الثاني الإعدادي، أهلا بكم. Today we are going to explain Unit 14. We discussed or we explained Lesson 1 and Lesson 2. And today, inshallah, we are going to explain Lesson 3 and Lesson 4. All of you know that lesson 3 is a listening lesson. طبعا كلكم عارفين ان الدرس الثالث بيكون درس استماع. So we are just going to take some new words. So we are going to take some new words from it. هناخد منه كلمات جديدة. Here we have some new words. هنا عندنا بعض الكلمات الجديدة. The first word is أول كلمة يا شباب do the washing up. do the washing up يعني يقوم بغسل الأطباق. Number 2 dry the dishes يعني يجفف الأطباق. Number 3 رقم 3 make the bed يعني يرتب السرير. Number 4 set the table يعني يعد مائدة الطعام. Number 5 sweep the floor يعني يكنس الأرضية. Number 6 do a survey يعني يقوم باستطلاع رأي. Number 7 washing machine يعني غسالة ملابس. Number 8 mind هنا verb فعل بمعنى الفعل يمانع. Number 9 guess الفعل guess الفعل يخمن. Number 10 bookcase خزانة كتب. 11 weather weather يعني إذا أو لو. Number 12 help with يساعد فيه. language notes ملحوظات لغوية يا شباب. drive plus someone to plus place يعني يقود شخص بالسيارة إلى مكان. For example على سبيل المثال my father drives me to school يعني أبي يوصلني إلى المدرسة بالسيارة. أو someone كلمة someone يعني شخص أو شخص ما. ممكن يجي اسم أي حد صريح وممكن يجي ضمير. Now students we are going to talk about language functions. هنتكلم عن الوظائف اللغوية بعض الوظائف اللغوية. We are going to talk about how to ask and answer. how to ask and answer ازاي نسأل وازاي نرد. بس احنا عارفين ان طريقة السؤال والرد ممكن تكون طريقة رسمية وممكن تكون طريقة غير رسمية. النهاردة هنتكلم عن الطريقتين. في البداية هنتكلم عن الطريقة الرسمية asking and answering questions formally يعني طرح الأسئلة والرد عليها بشكل رسمي. We have different kinds عندنا different kinds or different ways of asking عندنا طرق مختلفة لطرح السؤال formally بشكل رسمي. The first way is to say أول طريقة ممكن احنا نقول فيها Do you mind if I ask you some questions about هل تمانع إذا طرحت عليك بعض الأسئلة عن. مثلا ناخد مثال Do you mind if I ask you some questions about jobs in the house يعني هل لا تمانع هل عندك مانع لو أنا طرحت عليك بعض الأسئلة عن الأعمال في المنزل.
لو انت مش عندك اي مانع من الاسئلة اللي انا هسألها، انت هترد عليا تقولي not at all. not at all او not at all بشكل هادي، يعني ما عنديش اي مانع. طيب، another way، طريقة اخرى لطرح الاسئلة بشكل رسمي. excuse me, could I ask you some questions about، يعني معذرة، هل بإمكاني أن أسألك بعض الأسئلة عن. for example، على سبيل المثال، ناخد مثال الحرف ال EX، الحرفين دول معناهم example، يعني مثال. المثال بتاعنا بيقول excuse me, could I ask you some questions، معذرة، هل بإمكاني أن أطرح عليك بعض الأسئلة. وهيكون مثلا الرد بتاعنا لو بالموافقة yes of course، نعم بالطبع. طيب، the third way، الطريقة الثالثة، could you tell me whether you have to، يعني هل بإمكانك أن تخبرني إذا كنت مضطرا إلى. example، مثال، could you tell me whether you have to sweep the floor، هل لا تخبرني إذا كنت مضطرا إلى كنس الأرضية. yes I have to do that، نعم أنا مضطر إلى فعل ذلك. that's the first way، هي دي الطريقة الأولى. قلنا الطريقة الأولى هي عبارة عن إننا نطرح السؤال ونرد عليه but formally، لكن بشكل رسمي. ما ننساش بس إن احنا كده بنتكلم بشكل رسمي. طيب، the other way is to talk informally. إن الطريقة الأخرى إن أنت تتكلم بقى بشكل غير رسمي، إن احنا هنسأل وهنجاوب بشكل غير رسمي. يبقى asking and answering questions informally، إن احنا نطرح أسئلة ونرد عليها بشكل غير رسمي. the first way، أول طريقة نقدر نسأل بيها بشكل غير رسمي، إننا نقول hello, is it okay if I ask you about. أهلا، هل من الممكن أن أسألك عن. أهلا، هل من الممكن أن أسألك عن. example، مثال، hello, is it okay if I ask you some questions. مرحبا، هل موافق أن أسألك بعض الأسئلة. ولو هو هيكون موافق هنقول ايه، هيرد يقول عليا that's fine، يعني حسنا، ما عنديش أي مشكلة. اوكي. the second way، الطريقة الأخرى، do you have كذا، يعني هل تضطر إلى كذا. مثال، do you have to make your bed، يعني هل أنت مضطر إلى ترتيب سريرك، السرير بتاعك أو الفراش اللي أنت بتنام عليه. لو هو فعلا مضطر إلى فعل ذلك هيقول yes I do. وبكده أعزائي الطلاب أتممنا شرح الوحدة 14 من الكتاب بتاعنا، وإن شاء الله نلتقي في درس جديد في الوحدة 15 إن شاء الله. والسلام عليكم.